وراني enceinte منه، هو راه قادر يعطيه الطفل وانا مانيش حابه. شحال في عمره هو؟ هو في عمره 25. وانتي؟ في عمري 20. كيف حتى حشاها لك؟ يا ودي نحشت لي وخلاص، يعني صارت عفسة هكا يا غلطنا دوكا ماني enceinte وقد يطيح. هل عندها انتي enceinte دوكا؟ شو شهر؟ عندي واحد قريب شهرين. هو علاش دوكا قال لي طيحي الطفل هذا؟ parce que تاني كطيح في les problèmes. لا لا، كذاب كذاب، يتزوج بك شهر ماش تتزوج بك. Non non، صح، طيحت les problèmes parce que. واش دخل طفل في ال problème؟ واش دخلو؟ راهو يا نحوسو عليه، ها فهمني هاك. ثم هو شو يقول لي؟ قال لي طيحي طفل وسنيني حتى ما نتزوج بك. انا باش نستناه 10 سنين هادي من المستحيل، فهمني فهمني. قلت لك هو دوكا راهو recherché، ما هو recherché ب10 سنين. ماهوش حاب الطفل يتربى بلا اب هكذا؟ ماهوش حاب الطفل يتربى بلا اب. هو قال لي طيحي وانا مانيش حابه نطيحو. وعلاش هاد معك؟ الايامات يجيني على هادي. علاش ما كيش حابة؟ السبب؟ حابة ما مش قلنا درش. حابة تكوني ام؟ حاجة باينة. ووالديك على بالهم؟ Non. شهرين. ما على بالهمش، ما على بالهمش. انا حاسة بلي ما تحلبتليش شحال من خطر. حابة تربيه ووالديك ما على بالهمش، كيفاش حابة؟ يا ودي هذه اللي راني حاصلة فيها انا. باباك ما عندكش خوك؟ عندي خويا كبير عليا. كيف حابة تموتي انتي؟ اخ الجزائري. خويا ما كانش. وين راهو؟ حراقة فلورو فرنسا. يا بطل، اجلك حراق، مريضة انتي. لا بالك لي هبط يذبحني.